السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير يا ربي، ومرحبا بكم في وصفه جديده ونهار جديد. المهم هنا البنات غنوجد معكم الحوت الكفته تاع السردين في الفران بطريقه زوينه وكتجي سهله ودقيقه. كيوجد معكم السردين ديالكم. المهم غنوجد معكم ان شاء الله كما قلت لكم كفتة الحوت في الفران، ونوجد معكم الشوربه تاع الحوت كتجي واعره وزوينه وصحيه في نفس الوقت. المهم غنبداو بالحوت هو الاول ان شاء الله. كما قلت لكم داك النهار يطلع بالنسبه للسردين راه كيدار بجميع يعني بزاف الطرق كيدار بها وكل طريقه وكتجي زوينه صراحه. المهم نحاول كل مره نشارك معكم طريقه مختلفه. هنا عندي معلقه تاع كمون وندير هنا شويه. بالنسبه لهنا البنات حكيت واحد المطيشه كبيره ودرت معلقه تاع مطيشه الحوك. عندي هنا الخلطوم ندير شويه هنا وشويه هنا. التحميره والبزار. وهنا غندير بودره الثوم صافي البنات، وغندير الملحه وشويه الملحه وصافي. عندي هنا الحامض نص حامضه، ضروري الحوت يكون فيه الحامض والثومه. وهنا البنات عندي واحد الحامضه مصيره نص حامضه هكايا مقطعها بالجلوف ديالو كلشي. غندير شويه هنا وشويه هنا. الحامض مصير حتى هو كيتواتى مع الحوت. وعندي هنا الزيتون مقطع قطعته، وعندي الزيتون وفيه خيزو هكايا من داك خيزو مخلل الخضره. شويه هنا وشويه هنا. وعندي هنا قزبور ومعدنوس. بالنسبه لي عندكم حتى عطريه الحوت ديروها حتى هي مزيانه. وعندي هنا البنات شويه الرز كلاصي راس القشو ندير هنا شويه. صافي البنات، هذه هي اللاطه اللي غندخل فيها الفران. المهم راه كيجي ساهل كما قلت لكم دغيا كتوجدوا دغيا كيطيب نيت في الوقت، يعني كتخليو حتى اخر لحظه الا كنتو باغيين بغيتو لفطوركم او العشاء راه دغيا تيوجد. المهم غنفرش هاد لاصوص هكايا. ونستف نديرها بحال هكا باش كنستف فيها داك الكفته تاع السردين. صافي غنخلط. بالنسبه الا بغيتو ديروا الخضره ديروها حتى هي كتجي زوينه. المهم انا كنعطيكم غير طرق مختلفين باش كتنوعوا السردين ديالكم وصافي. يعني باقي شي طرق اخرين دابا نشاركهم معكم ان شاء الله تيجيو حتى هما زوينين. غير من القليان راه كلشي تيديروا، يعني ما كيبغيش القليان صراحه. حنا ما كنديروش القليان بزاف، قليل مره وصافي. يعني الحوت كيجي زوين في الفران كيكون من الاحسن، كيكون صحي وكلشي كياكلو. صافي نخلطو مزيان. صافي هنا البنات غندير كويرات هكايا. المهم كديروا من الصغار ولا كبار اللي بغيتو. صافي ونبدا نستف هكايا في الكفته ديالي تاع السردين.
صافي غنكمل البنات على الطريقه هادي عفوا. حتى كنكمل الكفته اللي عندي ونرجع معكم. صافي البنات هكا كيجي السردين ديالي من بعد ما استفتو كما نتوما كتشوفوا، كيجي على هاد الشكل هكايا. صافي غادي غنحطوه هكايا حتى نبغي ندخلو الفران، وملي يطيب نرجع معكم نوريكم الشكل النهائي. هنا البنات غنوجد معكم الصوبه دابايا. عندي هنا الخضره مقطعه، عندي خيزو وبطاطا والكورجيت قطعتهم هكايا صغيورين، المهم كتقدروا تقطيعه. هنايا عندي قزبره ومعدنوس، وعندي شويه شكنجبير طري، وعندي هنا الكروفيت والكالامار عندي مقطعين هكايا. بالنسبه للكالامار والكروفيت هكايا صايم، عندي غير شويه باش كتجينا النكهه هكا تاع الحوت وصافي. هنا البنات انا وجدت معكم الشوربه كما قلت لكم. هنا درت زيت بلديه وبصله مصلده وشويه الملح. بالنسبه اللي بغا دير الزبده ديرها، انا ما كتعجبنيش فيه الزبده كندير زيت البلديه صافي. وهنا عندي الخضار هانتوما، عندي خيزو وبطاطا وكورجيت هانتوما قطعتهم هكا، وعندي هنا قزبر ومعدنوس مقطعين، وعندي شويه السكنجبير طري، وعندي هنا الكروفيت والكالامار. بالنسبه للكالامار قطعته، الكروفيت خليته، المهم درت غير هنا شويه باش كيعطيوني ديك النسمه تاع الحوت في الشوربه ديالي وصافي. صافي كنخلي داك البصله كتشحر. دابا هنا غنحك شويه الشكنجبير طري، الا عندكم الا ما عندكمش ماشي ضروري، غير شويه وصافي. كيعطي واحد النسمه زوينه. وغندير شويه قزبور ومعدنوس، ندير شويه نخلي شويه تلتالي من البنات. غندير بالنسبه لي عندكم عطريه الحوت تقدروا ديروها. عندي هنا نص معلقه ديال سميتو كمون صافي، وشويه البزار غير شويه صافي. الا عندكم كما قلت لكم هذا، وندير شويه الخرقوم عفوا، وندير هذا. الا عندكم عطريه الحوت ديروها، انا حيت ما عنديش، المهم نكتفي بداكشي اللي عندي وصافي. هنا البنات حتى الاخر عاد نزيد شويه صوص صوجا. دابا غندير هاد الخضر على داك سميتها على داك البصله باش يتقلاو ليا الخضر ونرجع معكم. هنا البنات ديك الخضره ضروري كنخليوها كتشحر باش كتجي لينا بنينه، تقلى مزيان مع ديك الزيت والبصله باش كتجي لينا زوينه. المهم دابا غنروي. وبالنسبه للحوت ما نضيفو حتى الاخر باش هو دغيا كيطيب. هنا البنات من بعد ما طابت لينا داك الخضره، دابا غنزيد الحوت اللي عندنا وغندور هكايا بالشعريه. المهم نتوما تقدروا تدوروا بالشعريه الصينيه الا عندكم بيرميسين، انا ما كتعجبنيش غندور غير بهذه العاديه هذه. المهم خليكم معايا. صافي هنا من بعد ما غلى الماء وطابت ديك الخضره غنضيف داك الحوت حيت الحوت دغيا كيطيب صافي. نرجع معكم يطيبوا شويه الحوت وندور بالصوبه ديالي او الشوربه ديالي بداك الشعريه. هنا البنات راه ضفت ليها ديك الشعريه. دابا غندير لها شويه صوص صوجا شويه صافي وغندورها. هانتوما غندور هكايا بشويه الفور. هانتوما خلطتو مع الماء، غندور هذه باش تجيني ثقيله شويه، تجيني عقده شويه. بالنسبه لي بغيتوش دوروها بالفور تقدروا تطحنوا داك الخضره، وعاد ملي تطحنوا عاد تزيدوا ليها سميتو الحوت ديالكم. المهم انا هذه هي الطريقه اللي كندير وكتجي بها زوينه. خليكم معايا. هنا البنات هذا هو الحوت ديالنا من بعد ما طاب، راه كيجي واعر وساهل دغيا كتوجدوا دغيا كيطيب لكم. كنتمنى ان شاء الله يعجبكم. وهنا البنات هذه هي الشوربه ديالنا، كتجي زوينه بالحوت والثومه، كيجي فيها الحوت واعر وصحيه وبنينه في نفس الوقت. انا كتعجبني حيت خفيفه وفيها الخضر وصحيه. المهم كنتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو اليوم، واللي عجبها وما تنساش دير لي شي تعليق وشي كومونتير يكون زوين، ونتلاقاو